السلام عليكم. كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير وانتم كتشوفوا هذا الفيديو مخصص بالضبط للناس اللي عندهم S2، يعني عندهم موديل ديال مانجمنت سيونس ايكونومي اي جيستيون. اليوم غادي نحاول نشرح معكم هذا الكور هذا اللي هو très intéressant pour les étudiants qui ont étudié en faculté de sciences économiques S2. Alors, le premier chapitre, on a ici le plan du cours. Le présent support de cours traite les principales écoles de pensée du management. Elle présente et explique les différents rôles d'un manager, ainsi que les différents styles de direction. Elle expose de façon détaillée le processus de gestion et l'ensemble de ses étapes. Les chapitres qui seront traités sont répartis comme suit. Le premier chapitre, on a ici chapitre 1, les écoles de pensée du management. Les écoles de pensée du management يعني المؤسسات الفكرية اللي كتهتم بالمانجمنت. شنو هي المانجمنت؟ هي organisation، هي إدارة. المانجمنت هو واحد لا نوسيون اللي هو جديد، ظهر غير في هذه الأواخر هذه. هو كيعني لورغانيزاسيون أو لا الإدارة. في هذا البروميي شابيتر غادي نتعرفوا على ليكول كلاسيك دو مانجمنت اي اوسي ليكول دي ريلاسيون ايمان. بالنسبه لدابا غادي نمشيو ليكول كلاسيك دو مانجمنت، غادي نديطايو في هذا لو شابيتر في هذه البارتي هذه. on a chapitre 1 les écoles du pensée du management، يعني هو واحد تقديم، c'est une présentation générale du cours. Les pratiques du management datent de plusieurs milliers d'années. شنو كيعني؟ هو انه تطبيق او لا لابليكاسيون دو مانجمنت كان لها تاريخ خلال السنوات القادمه، يعني كان ديما لابليكاسيون ديال المانجمنت ماشي عاد ظهر او لا جديد هاد لا نوسيون، نو هو اصلا تبدل لينا غير لا نوسيون دو مانجمنت. يعني كانت قبل اورغانيزاسيون او لا بلاني اورغانيزاسيون، شحال من نوسيون اللي كانوا قدام دابا تبدل، جمعتهم هاد لا نوسيون هادي اللي كنسميوها لو مانجمنت. يعني لو مانجمنت كتجمع لينا لورغانيزاسيون، كتجمع لينا بلانيفيكاسيون، كتجمع لينا لو كورديناسيون، كتجمع لينا لو كونترول اكسيتيرا. يعني هادشي كامل تجمع في هاد لا نوسيون هادي ديال لو مانجمنت، باش اون فوا كتسمع بلا نوسيون دو مانجمنت كيمشي بالك نيشان الاداره، التسيير، لا جيستيون. دات يعني كان لها واحد التاريخ قبل السنوات القديمه، يعني الالاف ديال السنين كان ديما كنستعملوا الاداره، ديما كنستعملوا لورغانيزاسيون، ديما كنستعملوا لادمينستراسيون. دابا تحول لينا لا نوسيون لو مانجمنت. مي لو ديفلوبمون دو مانجمنت كوم ديسيبلين، يعني كفرضيه دو سافوار اي تري ريسون. يعني الناس في هاد الاواخر هادو يلاه ظهروا لي فونداتور اللي كيهضروا على لو مانجمنت، يعني ديفلوباو لينا لا نوسيون دو مانجمنت. يعني من قبل كانت مجرد فرضيه او لو كانت مجرد فرع كنقولوا مانجمنت، كنقولوا اورغانيزاسيون. دابا في هاد الاواخر هادو ظهروا لي فونداتور اللي كيشرحوا او لا اللي كيتعمقوا، اللي داروا دي زيتود سوبيريور على لو مانجمنت، على هاد لا نوسيون هادي. De savoir est très récent. Dans le cadre de ce chapitre, les principales écoles et théories de pensée au management seront présentées tout en donnant de brèves présentations. يعني غادي نعطيو أدق التفاصيل، أدق تعريف، أدق تقديم لكل fondateur أو لكل auteur de chacun d'entre. Elle est ainsi qu'une explication de leurs principes et d'idées de base. يعني في هذا الشابيتر هذا غادي نتعرفوا على لي فونداتور ديال المانجمنت بالنسبه ليكول كلاسيك، غادي نتعرفوا على لي زوتور، يعني تاريخ الازدياد، متى تاريخ الوفاه، يعني فين قراو اكسيتيرا، يعني الافكار ديالهم، لي زيد ديالهم اللي بارطاجوها مع الناس اكسيتيرا. ce qui assurait une bonne compréhension de l'origine et du contexte de chaque théorie. يعني هاد الشيء غادي يخلينا اننا نفهموا الاصل او نفهموا الاصل او السياق ديال اي فرضيه او اي تيوري ديال اي اوتور.
بالنسبه لهذا الفيديو هذا هو عباره على التقديم ديال لو شابيتر 1. غادي نحاول ندير لكم كل فيديو فيه 5 دقائق باش ما يطولش عليكم الفيديو وباش تفهموا مزيان. المهم غادي نتلاقاو في الفيديو الثاني اللي غادي نديرو اللي كيهضر على ليكول كلاسيك واللي غادي نتعرفوا فيه على لي زيكول كلاسيك، يعني في منهم لوتور فريدريك وينسلو تايلور، فيهم فايول اكسيتيرا. تبعوا معنا ما تمشيو فين.